بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله النهاردة هعمل معاكم دبس التمر. طبعا فوائده كتيرة جدا، وأكيد احنا عارفين فوائد التمر. صحي. هيعجبكم بإذن الله، وإن شاء الله هتكلم معاكم عنه في الآخر الفيديو إن شاء الله. يلا بينا نبدأ ونشوف هنعمل إيه. أنا بجيب التمر طبعا، أيا كان بقى التمر الناشف أو التمر الطري. بفكه كده، بفتحها كده، طبعا بيتغسل كويس جدا الاول كويس قوي، وبنصفيه من ميته وبنبتدي نفتحه نشيل منه البذر بالشكل دوت. لو في العنقوده ديت اللي هي بتاعت البلحه بنشيلها طبعا، ونفتحه بالشكل دوت اهو بالشكل ده. طبعا انا عندي هنا ايه، اول حاجه لكل كيلو تمر رتل ونص ميه او 6 مجات ميه، يا رتل ونص يا 6 مجات. لو عندكم حاجه تعايروا بيها ماشي، ما عندكوش يبقى نستخدم المج. لكل كيلو بلح 6 مجات ميه او رتل ونص ميه. بجيب ايه، انا عندي هنا اهوت اللهم صل على النبي، دولت 2 كيلو، هعمل 2 كيلو بالمره يعني. عندي هنا حله، اجيب حله بالشكل ده، هدلق فيها التمر بتاعي. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هو هايش لسه هيهبط بالطريقه دي. بحط عليه يعني دولت مثلا 2، هحط عليهم 3 رتل ميه بالشكل ده كده، بالشكل ده. بعد كده هعمل ايه، هحطهم على النار. طبعا هو لسه ده انا حطيت رتل ونص، ولسه هحط رتل ونص تاني. ده بيتحط على النار عشان خاطر يبتدي ان هو يتهري ويدوب معايا، عشان خاطر اقدر افرمه. وهكمل معاكم بعد كده ونشوف هنعمل فيه ايه. بصوا انا قبل ما احطه على النار اوريكم، بصوا مغمور بالميه ازاي، الميه مغطياه بالطريقه دي. هنحطه على النار وان شاء الله اول ما يدوب هوريكم شكله يبقى عامل ازاي. بصوا التمر بتاعي اهوت، هو دوبك بس ابتدى يسخن. انا مرضتش اعمل حاجه إلا لما اوريكم. بصوا الريم اللي بيبقى على الوش ده يفضل ان هو يتشال، مش مستحب يكون موجود في الدبس بتاعنا. عايزين نشيله كده اهوت على قد ما نقدر، نصيده كده بمعلقه كده اهو. بصوا كل ما نلاقيه عمل ريم كل ما نشيله علشان خاطر مش عايزين. بس كده. اول ما هيبتدي يغلي هوريكم شكله، عشان ان شاء الله نكمل باقي الطريقه سوا. بصوا ادي التمر بتاعي بعد ما داب خالص على النار، بسيبه يستهدى شويه. ببتدي ان انا اخده في الخلاط، اخد املاه الخلاط كده زي ما انتم ما شايفين. هديله ضربه عشان انا عايزاه مفروم ناعم خالص، وهنرجع نصفيه مع بعض وهوريكم نعمل فيه ايه بعد كده. بعد ما ضربت التمر بتاعي هوريهولكوا دلوقتي. عندي هنا بولة او طبق وفوقيه مصفى، وعندي هنا قطعة من الشاش لونها ابيض كده او اللي متوفر عندكم، بس دي حاجة انا مخصصاها لحاجات زي كده، ما بستعملهاش في اي حاجة غير لما بصفي جبن او بصفي بيها عصاير بحاجات معينة يعني، بسيبها نظيفة. بصوا البلح معايا هنا عامل ازاي، التمر بتاعي. اعمل ايه بقى بعد ما بحطه في المصفى وفي الشاشه كده، بلم الشاشه اهو. بصوا معاكم كده زي عايزه المها على بعضها زي بقجه كده اهو. بصوا بالشكل ده بلمها كده على بعض، وببتدي ايه، بصوا ما شاء الله، بصوا بينزل معايا ازاي اهو. انا عايزه الخلاصه دي، الميه اللي هي بتنزل دي هي دي الميه اللي فيها السكر بتاع التمر بتاعي اللي انا محتاجاه. بفضل امسكها واعصر على قد ما اقدر. طبعا هي مهما عصرت هيفضل فيها. بعمل ايه، بلفها كويس كده وبحطها في، بصوا بحطها في المصفى كده وبضغط على قد ما بقدر بنزل، وبسيبها حوالي ساعة او ساعتين، واحط فوقيها طبق اغطيه بيها، بحيث ان هي ايه تصفي كل اللي فيها، والطفل يفضل مفهوش ميه. وبعد كده هنرجع نشوف هنعمل ايه. ادي خلاصة التمر بتاعنا. بصوا متخافوش، طبعا هو كده مية، طبعا هو ده بيتحط على النار لحد ما يتبخر ويدينا السكر بتاع التمر. احنا مش حاطين ولا نقطة سكر واحدة في الشغل بتاعنا، في الدبس بتاعنا. ده سكر كده الرباني اللي هو في اللي موجود في التمر. ما بنحطش اي سكر خالص ولا اي حاجة، هو بس بالطريقة دي. ده هيتحط على النار وهنسيبه يغلي لحد ما يوصل لمرحلة معينة، وان شاء الله اول ما يوصل للمرحلة دي انا هوريها لكم. تمام، بس كده هنحطه على النار. عايزه اوريكم الطفل اللي كمان طلع، اوريكم شكله عامل ازاي. بصوا بصوا الطفل، بصوا الطفل التمر بتاعنا بالمنظر ده. ده خلاص كده، ده كده اسمه طفل، ملوش لازمه كده.
بس كده هنحطه على النار، وان شاء الله اول ما يوصل للمرحله اللي قلت لكم عليها هنرجع نكمل. بصوا الدبس بتاعنا وصل لمرحله الفوران، شايفين الغليان التقيل ده، يعني مش حاجه بتغلي خفيفه كده، لا بصوا التقل فيه. عايزه اوريكم، بصوا انا عشان عامله ما شاء الله ال2 كيلو زي ما قلت لكم عليهم 6 لتر ميه، فما شاء الله الكميه عندي كبيره. طبعا ده فوران السكر زي ما قلت لكم، السكر الطبيعي بتاع التمر طبعا، ده ما فيهوش سكر زي ما قلت. انا عايزه اوريكم بنختبره ازاي. بصوا بنجيب انا جبت هنا طبق، حطيت فيه شويه وحطيتهم في التلاجة عشان يبقوا باردين. بعمل كده، بصوا تقله، شايفين تقل العسل؟ ان شاء الله باذن الله ده بقى هيبرد بس، واقدمه معاكم واحطه في البرطمان عشان اوريكم تقله طبعا بعد ما يبرد احسن كمان، وان شاء الله لما يبرد هقدمه معاكم. ادي الدبس بتاعنا بعد ما برد، بصوا هو لسه دافي كمان، انا بس حبيت اوريكم. بصوا شايفين قوامه عامل ازاي، ولما يبرد اكتر هيتقل اكتر طبعا. بصوا لون العسل، بصوا ده الدبس بتاع التمر بتاعنا. طبعا انا قلت لكم ده فوائده كتير، اللهم صل على النبي، غني بالبوتاسيوم والمغنيسيوم والحديد وفيتامين ايه، حلو جدا للاطفال وحلو للعظام وحلو للناس اللي عندها فقر دم. بصراحة أنا دوت لما يعني كان الدكتور هو اللي قايل لي عليه، أنا مكنتش مصدقة إن في ممكن أطلع عسل من التمر، إلا لما في دكتور تغذية قال لي على الموضوع ده. ففعلا لما جربت نجح معايا وعجبني، فمن ساعتها أنا بعمله للناس اللي هي عندها فقر دم وأنيميا طبعا. وهو فوائده الصحيه طبعا كويسه، لان هو ده كده صحي، علشان خاطر ده مفهوش ولا حبه سكر واحده زي ما قلت لكم. تقدروا ان انتوا تجربوا، ممكن تعملوا تجربوا كيلو، بس تجربوا نص كيلو براحتكم. اهم حاجه ان انتوا تجربوا وتشوفوا. ده ممكن ناكله على طحينه، ممكن نشربه ندوبه في كوبايه لبن، نحلي بيه اي حاجه دافيه بدل السكر، هيبقى صحي اكتر طبعا. ممكن نرشه على الكيكات زي الصوص كده، ممكن ناكله بالبانكيك، الحاجات دي الكريب، كل الحاجات دي ينفع لحاجات كتير جدا. فانتوا تقدروا ان انتوا تجربوا ان شاء الله وتعملوه وتشوفوه. بصوا انا قوامه ما شاء الله عامل ازاي. ده هنحفظه ازاي؟ انا عندي هنا برطمان ازاز، ده مغسول ومعقم طبعا، ويكون ناشف ما فيهوش اي حاجه. بسم الله الرحمن الرحيم. هندلق دلوقتي فيه، بصوا يا ريت تستعملوا نوعية كويسة للتمر عشان يديكوا دبس كويس. لسه بصوا ما شاء الله، أنا عشان انا عاملة 2 كيلو. بصوا شكله ما شاء الله عامل ازاي، هو لونه طبعا ده غير العسل الاسود. العسل الاسود عارفين ان هو بيستخرج من قصب السكر او من البنجر. عندي بقى هنا عندي هنا كوباية هي انا حاطة فيها شوية، وعندي هنا حليب هدلق كده وهدوب معاكم، ده حليب بارد. هبتدي اهوت نقلب. بصوا ممكن نشربه سخن، ممكن نشربه بارد، ده حلو للاطفال جدا. نشربه لهم قبل النوم لما يصحوا، بدل الحاجات اللي هي بيشربوها دي طبعا عشان ده اللبن ساقع. بصوا بنقلب بالطريقه دي كده لحد ما ندوبه كله، هيدينا لون اللي هو بصوا تقله عامل ازاي ما شاء الله. بس كده ده كان الدبس بتاعنا، سهل وبسيط ما فيهوش اي حاجه. يا ريت تجربوا وتقولوا لي رايكم فيه ايه. لو حابين تستفسروا او في اي حاجه فاتتني انا ما قلتهاش وحابين تعرفوها، اكتبوا لي في التعليقات وقولوا لي، ان شاء الله هرد عليكم. يا ريت بقى لو عجبكم الفيديو تدعمونا باللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. شكرا ليكم والسلام عليكم.